ها يا معود. لك شوف، عفتك شهرين، اخذت بطوله مال كمال اجسام. يعني كل هذا الانجاز زين عفتني شهرين؟ اي، مو انت ايش عندك؟ حياتك كلها بس اكل ومطاعم. يابا، مو قلت لك التزم؟ هن شهر شهرين واصعدك بطوله. والله قنعتني، راح التزم وياك. كنت موصي على طلب قبل لا تجين انت، بس هذا يوصلني ناكله وراها التزام full. هو ما يدري الكابتن، انا قبل لا يجي بثواني كنت طاب على تطبيق طلباتي وموصي كل الشغلات اللي بنفسي، وطبعا كنت موصي شغلات حيل هواية حتى من الماركت. داخل طلباتي موجودة كل الشغلات اللي تحتاجها من ناحية المطاعم، وبعد موجود تجهيزات غذائية واكل صحي، وحتى كرزات وزهور وفطور صباحي، وبعد حيل هواية شغلات. والطلب اللي كنت موصي انا من مطعم بوسطن، وصيت تشكيله مال المقرمشات، اذا شافها المدرب يمكن يتخربط. الحكي بيناتنا، بطلباتي اكو خصومات توصل حد 50%. وهسه اعلمكم شغله بطلباتي يوصلكم بها التوصيل مجاني. تجون على هاي خانه ال promo code وتكتبون عمار، بيج حاله التوصيل مالك صار ببلاش، ويجيك اشعار الف عافيه. هسه وصلنا الطلب اللي وصيته من طلباتي. انا عمار العبادي، انتم طلبتوا من طلباتي لو بعدكم؟